السلام عليكم. وصفتنا اليوم قلوبات الدجاج. نبدأ بالوصفة. بسم الله الرحمن الرحيم. بنضيف مي سخنة على الغاز، كم ورقة من ورقة الغار وعود من عود القرفة، وبنضيف عنا كيلو من قلوبات الدجاج مقطعة ومغسلة. طبعا أهم شي نغسل قلوبات الدجاج منيح. بنضيف على المي السخنة على الغاز. طبعا هاي نقطة مهمة، من شيل الزفرة تبع قلوبات الدجاج. مثل ما كنتم شايفين، أهم شي النقطة المهمة نشيل الزفر من على وجه المي كلياتها. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي. وصفة سهلة وطيبة ومكوناتها بسيطة جدا، وصفة صحية. بسم الله وما شاء الله. الأهم شي منشيل الزفرة. مثل ما لكم شايفين بنلم الزفرة كلياتها. بسم الله وما شاء الله. طبعا هون نحن بعد ما شلنا الزفرة ما بنخليها تغلي كتير، يعني طبختين على مدة دقيقة دقيقتين بنطفي الغاز. مثل ما لكم شايفين هلا، بسم الله وما شاء الله، بنصفيها بالمصفاية. هون بالطنجرة على الغاز بنضيف حبتين بصلة كبيرة مفرومة شرايح، ولا رقيقة ولا سمينة، وسط. بنضيف عليها من زيت الزيتون، نقلي البصل. طبعا هون البصل نخليها تكون هيك، نحصل على اللون الذهبي، ما بنقلي البصل كتير. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي. بعد ما هون دبلت معنا البصل بنضيف القلوبات الدجاج. بسم الله. وبنحركهم. طبعا هون بعد ما حركنا هون، بسم الله ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بنضيف الملح حسب الرغبة. وهون بنضيف معلقة صغيرة، وهون بنضيف معلقة صغيرة من كزبرة اليابسة، وبنحركهم وبنضيفها مدة 3-4 دقايق ليغلي، تم نقليهم مع بعض قلي، تطلع هيك طعمتها طيبة. ووصفة سهلة، بتمنى تجربوا الوصفة، ما تنسونا من لايك والاشتراك. بسم الله الرحمن الرحيم.